قيس؟ ايه قيس. وأحلاك طالع. حبيتي؟ كثير طالع حلو عن جد؟ لك أنا ما عرفت حالي وقت ما لبستها. ايه معك حق ما تعرف حالك، طالع مثل هدول النجوم السينما. القالب غالب، القالب غالب لك سمسمي. ايه والله القالب غالب، تشكل قاسي يا حق. بس ليش لابسها ما بتتوسخ؟ لا لا لا، شو بتتوسخ ما تتوسخ، البغاشة ما بخليها تقرب. شاطر شاطر تقبرني. وجبت لي فستان عرسي؟ ها؟ شو جبت لحالك البدلة وفستان عرسي ما جبت لي اياه؟ لك لا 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 لا، رحت لعنده طلع المحل مسكر. ايه مو مشكلة، إذا مسكر بكرة بيفتح وبنروح أنا وأنت بننقيه وبناخذ معنا رئيفة وماما. السلام. سلام. اللي على بعضي تمشي على رمشي، ما أحلاك طالع. أهلين. ما أحلى طالع.